السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم شباب؟ اليوم رجعت لكم بمقطع جديد. مقطع اليوم زي فكرة فيديو امبارح. فكرة الفيديو اني راح احكي لكم قصص مرعبة حصلت مع اشخاص او انها حصلت معي، بس هي ما حصلتش معي طبعا، بس انه برويها عليكم كأنها صارت معي. فبس خليكم مع الفيديو. أنا الشرطي مايكل، وهاي قصة البنت الصغيرة اللي اسمها ليزا زي ما سمعتها من زملائي اللي ظلت للآن مجهولة. كانت هالبنت الصغيرة بتمضي وقتها لوحدها بدون أي حد حواليها، ودائما بتكون بهالوقت اللي بتقعد مع نفسها في منتصف الليل لما يتركوها أهلها لحالها، لأنهم بيشتغلوا في شفت ليلي متأخر وما بيقدروا يظلهم معها. فبيوم أهلها قرروا اشتروا لها اشي يعني يونسها، عارفين انتو لحالها البنت طول الوقت، فقرروا يجيبوا لها كلب لحتى تمضي الوقت معه وتتونس معه وما تحس بالوحدة اللي دائما بتحسها. وبالفعل الاهل جابوا الكلب واعطوه للبنت، وكانت كثير مبسوطة لانها لقت شخص انها تظلها معه بالليل هذا اللي بتقضيه دائما لوحدها. بليلة من هالليالي المظلمة كانت ليزا قاعدة بغرفتها، فجأة سمعت صوت مي بتنقط. خافت البنت، قامت من سريرها وبلشت تمشي باتجاه الصوت اللي قاعدة تسمعه عشان تشوف وتتأكد ايش اللي قاعد بيصير، يعني من وين قاعدة تنقط المي. فاتجهت مباشرة للمطبخ، فراحت على حنفية المطبخ وحاولت تسكرها اساس ايش ما تنقطش، وبالفعل كانت حنفية المطبخ مفتوحة شوي فسكرتها ورجعت لغرفتها. وبعد ما وصلت غرفتها قعدت على سريرها ونزلت ايديها لانها كانت تعبانة ومش نايمة. فجأة حست بإشي قاعد يمسك ايدها ويثبتها ويسحب فيها، وفي لحظة من اللحظات في إشي لحس ايدها. لما تفرجت تحت التخت شافت الكلب اللي جابوه اهلها، فهديت لما شافت الكلب. فجأة وهي قاعدة تلعب مع الكلب رجعت سمعت نفس صوت التنقيط اللي سمعته في المرة الماضية، فهالمرة حست انه الصوت طالع من الحمام، فتوجهت مباشرة للحمام برضه مشان تتأكد اذا الحنفية مسكرة. فراحت على الحمام وبالفعل لقت الحنفية مفتوحة شوي، فرجعت سكرتها وتوجهت لغرفتها. فرجعت كررت نفس الاشي وقعدت على سريرها، والكلب رد لحس ايدها مرة ثانية. والغريب بالموضوع انه صوت التنقيط رجع بس هالمرة اكثر من اللي قبله. فقررت ليزا تطلع برا البيت وتوجهت للموزع الرئيسي واغلقته بالكامل، وبعدها رجعت توجهت لغرفتها وقعدت على سريرها وقعدت تلعب مع الكلب. هدي الوضع شوي، بعدين فجأة رجع نفس الاشي نفس الصوت، بس الاغرب هاي المرة انه الصوت هاي المرة كان من خزانتها. فالبنت وقفت وخافت وبلشت تمشي بخوف وتوجهت للخزانة على اساس انها تفتحها. وبس وصلت وفتحت الخزانة كانت الساعقة، كان كلبها مربوط من ذيله وراسه مقطوع وقاعد بينقط دم بالخزانة. هذا كان السبب للصوت التنقيط اللي كانت تسمعه باستمرار. وللحظة انتبهت انه مكتوب ورا الكلب المعلق مو كل اللي حواليك بشر. بعدها ما عادوا لقوا ليزا ولا سمعوا عنها اشي، وللآن ما زالت حقيقة ليزا مجهولة. اليوم راح اروي لكم قصة سيدة راحت مع صديقاتها على البار مشان يشربوا ويقضوا ليلتهم. خلصوا السهرة بوقت كثير متأخر، فالسيدة اعتذرت من صديقاتها وتوجهت لسيارتها وبدأت تسوق باتجاه بيتها. فمشان ما تتأخر وتصل بسرعة فاستخدمت الطريق السريع. خلال طريقها انتبهت بمراية سيارتها انه في ضوء سيارة قاعد بيقترب منها بشكل غريب. السيارة قربت كثير منها لدرجة انها خافت وحاولت تسرع على اساس انها تبعد عنه، فصار يرمش لها بالضوء. فاضطرت هي انها توقف على جنب الشارع على اساس اذا انه كان هو بده يمر تخليه يمر من جنبها وتكمل طريقها، لانها كانت كثير خايفة من الموقف اللي صار معها. بس الغريب بالموضوع انه السيارة برضو وقفت على جنب الشارع وكانت واقفة وراها بالضبط. فظلت السيدة تراقب بمراية السيارة اللي وراها. فجأة وهي بتراقب بالسيارة اشتغل غماز السيارة اللي وراها وعلى اساس انه بده يتحرك ويتعداها. فجأة بدون ما تحس صار شي يحاول يفتح باب السيارة الخلفي. فخافت السيدة، شغلت سيارتها واتجهت مباشرة بسرعة عالية للبيت. من الخوف أعصابها تلفت. بنفس الوقت ظلت السيارة اللي وراها بتمشي وراها بنفس السرعة وقاعدة تلحق وراها، يعني شو ما عملت وراها ظلت السيارة. وظل ضوء السيارة اللي وراها يرمش على أساس إنها تخفف سرعتها أو توقف.
كملت السيدة طريقها وانطلقت بسرعة وتوجهت مباشرة للبيت. بس وصلت للمخرج يلي بودي على بيتها حست بأمان شوي يعني، بس للأسف السيارة نفسها ظلت تلحق وراها. طبعا ما وقف عن ملاحقتها، لحقها لباب بيتها. بس وصلت السيدة لبيتها بسرعة، فتحت باب الكراج. من حسن حظها انه بيفتح عن طريق الريموت، وقالت بينها وبين حالها ما في مجال، لازم اقفز من شباك السيارة وابلغ الشرطة باسرع وقت. الغريب بالموضوع انه السائق اللي كان يلحقها برضه بسرعة قفز من سيارته، بلش يصرخ ويقولها سكر الباب واتصلي بالشرطة. بس وصلت الشرطة اكتشفوا الحقيقة المرعبة، انه هذا الرجل كان يحاول ينقذ هاي المرة، وشرح لهم انه لما كان ماشي وراها شاف ظل شخص قاتل عم بيرفع سكينته وبده يطعن المرة، ومشان هيك هو كان يحاول يتبعها اساس يخبرها انه في قاتل وراها بالكرسي الخلفي. بس هي بنفس الوقت خافت وما فهمتهوش. للأسف هذا السفاح اختفى بين الاشجار القريبة من البيت واللي هي بنص الغابة. وهيك بتكون انتهت القصص. اذا عجبكم الفيديو لا تنسوا اللايك والنشر والاشتراك بالقناة، وفعلوا جرس التنبيهات عشان يصلكم كل جديد بإذن الله، واكتبوا بالتعليقات إذا عجبتكم القصص وحابين أكمل فيها. وبس يعطيكم العافية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.